يجب عليك أن تجتهد في دراستك. يجب عليك أن تجتهد في دراستك. تمہیں اپنی پڑھائی میں محنت کرنی چاہیے. أنا متعب جدا بعد العمل. أنا متعب جدا بعد العمل. میں کام کے بعد بہت تک گیا ہوں. سأذهب إلى السوق غدا. سأذهب إلى السوق غدا. میں کل بازار جاؤں گا. هذا الكتاب مفيد جدا. هذا الكتاب مفيد جدا. یہ کتاب بہت مفید ہے. ينبغي لنا أن نساعد الآخرين. ينبغي لنا أن نساعد الآخرين. ہمیں دوسروں کی مدد کرنی چاہیے. أحب قراءة الكتب النافعة. أحب قراءة الكتب النافعة. میں مفید کتابیں پڑھنا پسند کرتا ہوں. لا تضيع وقتك في أمور غير مفيدة. لا تضيع وقتك في أمور غير مفيدة. اپنا وقت غیر مفید کاموں میں ضائع نہ کرو. سأحاول مرة أخرى. سأحاول مرة أخرى. میں دوبارہ کوشش کروں گا. هل يمكنك أن تساعدني. هل يمكنك أن تساعدني. کیا تم میری مدد کر سکتے ہو. الوقت أثمن من الذهب. الوقت أثمن من الذهب. وقت سونے سے بھی زیادہ قیمتی ہے.